السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك تعلم الفرنسية للمبتدئين. عندنا درس ان شاء الله، درس ديال المعجم ليكسيك بيان فوكابولير. غادي نشوفوا ليكسيك ميديكال، ليكسيك ميديكال المعجم الطبي. دونك بعض الوسائل يستعملها الطبيب او كلمات عندها علاقة بالطب والطبيب. طبيب، طبيب en français un médecin, un médecin. Pour l'homme, on dit un médecin. Jamel est médecin. Brahim est médecin. Maintenant, pour une femme, qu'est-ce qu'on dit? Tabiba, en français, un médecin. Un médecin. Jamel est médecin. Fatima est médecin. Donc, un médecin, un médecin. Un homme, médecin. Une femme, médecin. Donc, attention, on ne dit pas pour une femme une médecine. On ne dit pas pour une femme une médecine. ما كنقولوش للمرأة une médecine. La médecine شنو هي؟ هو الطب، هو المجال، هو التخصص. La médecine هو الطب، médecin طبيب، médecin طبيبة. اللي كيعاون الطبيب اش كيتسمى؟ العربية ممرض. ممرض. علاش كنقولوا ليه؟ دوك شدينا كلمة فرنسية شوهنا ليها النطق. اش كنقولوا؟ الفرملي. الفرملي. نو. en français un infirmier. ان انفيرميي. دونك بحال ما كنقولوا بشكليطه، بيسيكليت، طونوبيله، اوتوموبيل، لابيلانس، لومبولانس، كتسمى لا ديفورماسيون فونيتيك. دونك ان ميدسان، ان ميدسان، ان انفيرميي. دابا غنشوفوا لا فام. دونك المراه اش كتسمى؟ ممرضه. ممرضه en français une infirmière. une infirmière. طبيب جراح. طبيب جراح. un chirurgien. un chirurgien. bien médecin chirurgien. جراح أسنان. dentiste chirurgien. donc جراحة هي la chirurgie. عملية جراحية opération chirurgicale. si on veut faire une opération à quelqu'un، بغينا نديرو عملية جراحية لشي واحد باش ما يحس بالألم، اش كنديرو ليه؟ تخدير، أو كنقولو بالدارجة كنبنجوه. donc التخدير بالفرنسي كتسمى une anesthésie. l'anesthésie. أما المتخصص في التخدير كتسمى un anesthésiste. l'anesthésiste. طبيب تخدير bien طبيب بناج. anesthésiste. ضمادة bien ضمادة لاصقة. un pansement. un pansement. ما كنطقوش هذيك التاء، ما كنقولش un pansement ou bien un pansement adhésif. un pansement adhésif لاصق. ضمادة. ضمادة ديك كنلوها على الإنسان أو جرح أو هرس أو un bandage. un bandage. Maintenant on passe aux médicaments. الأدوية. capsule. une capsule. une gélule. كبسولة هو نوع من الدواء يحتوي على غبار. دواء غبار. كبسولة une capsule. une gélule. تحاميل درجة قوي البات en français un suppositoire. des suppositoires. décomprimé. décomprimé. أقراص. décomprimé. الإنسان إلا كان كيضرو راسو عنده السخانة 38 39 اش كيشري اون اسبيرين. اون اسبيرين. أو فنيدة ديال الراس ان كاشي داسبيرين. ان كاشي داسبيرين. دوليبران، كلاغادول كيتسموا دي كاشي داسبيرين. الحاجة اللي كداوي لنا الحمى، كتحارب الحمى، كتسمى فيبريفوج. فيبريفوج. donc claradol ce sont des cachets فيبريفوج تحارب الحرارة بيان الحمى. تقطيرة ديال العينين بيا قطارة كيخرجها لك شكون؟ لوفتالمولوج طبيب العيون. لوفتالمولوج بيان كتسمى ان كولير. ان كولير. ولا بغيت تزيد قطارة عيون ان كولير اوكولير. ان كولير اوكولير ou bien un collier ophtalmique. un collier ophtalmique. دابا نمشيو للبومادا. بومادا. بومادا هذا قلنا تشويه النطق. une pommade. une pommade. مرهم. دوك الانسان ملي كيدير عمليه، ملي كيخرج من العمليه ما كيقدرش ياكل ويشرب، اش كيعطوه؟ كنقولوا كيعطوه القوه، كيعطوه السويرو. السويرو هذه درنا تشويه النطق. اش كيتسمى؟ ان سيروم. ان سيروم مصل. كنقول علقوا ليه واحد السويرو. اون لوي في ان سيروم. دوك نشوفوا الفرق بين لا سورينغ et la piqûre. la seringue et la piqûre. ملي كتدخل للسبيطار بغا يدير تحاليل الدم اش كيقول لك؟
شري سترينغا ولا شري بيكورة؟ كتشري سترينغا. جاشيت اون سورينغ. دونك سترينغا كتكون خاويه وسيله للحقن، اما لا بيكور سترينغا وفيها ماده كيحقنوها ليك. بحال مثلا دار الانسان الجرعه الاولى، الجرعه الثانيه، الجرعه الثالثه، واش كنقولوا دار سترينغا ولا دار حقنه؟ يلا في اون بيكور، حقنه عامره. سترينغا كتكون خاويه. اون سورينغ اون بيكور. حنا كنقولوا لا بيلانس، لا بيلانس، لا بيلانس اون فرونسي لومبولونس. لومبولونس كنقول عيطت لابيلانس، جي ابلي لومبولونس، اسعاف او بيان سياره اسعاف. دونك لا تروس كتكون عندي ديال المستعجلات ديال الاسعافات الاوليه، فيها الدواء، فيها بونسمون، فيها بيدادين، فيها كذا، كتسمى لا تروس دو سكور. لا تروس دو سكور، حقيبه الاسعافات الاوليه. شي واحد مثلا كيدخل عنده مشكل في التنفس، عنده ضيق التنفس او شدو فيروس كورونا، اش كيديروا ليه؟ قناع اكسجين. قناع اكسجين. لو ماسك ا اكسجين. لو ماسك ا اكسجين. دونك الا كنتي مريض ما قادرش تخدم، غادي تغيب على الخدمه، خاصك تجيب واحد الدليل، واحد سيرتيفيكا. حنا كنقولوا سيرتيفيكا، ان سيرتيفيكا ميديكال. ان سيرتيفيكا ميديكال، ما كنقولش ان سيرتيفيكات، هذيك انت ما كتنطقش. شهاده طبيه، سيرتيفيكا ميديكال. دونك ملي كيشوفك الطبيب كيسمع ليك او كيفحصك، كيشد ورقه وستيلو، اش كيكتب لك الدواء. دونك كتسمى وصفه طبيه فرونسي اون اوردونونس. اون اوردونونس ou bien une ordonnance médicale. une ordonnance médicale، وصفه طبيه. الا بغيت تشري الدواء من الفارماسيان ما كيعطوكش الدواء الا ما كانش وصفه sans ordonnance. واش كنشوفوا هنا؟ كنشوفوا طبيب في غرفه العمليه دون لو بلوك اوبيراتوار، اش كيدير؟ عمليه جراحيه كتسمى اون اوبيراسيون chirurgicale. اون اوبيراسيون chirurgicale بيان تدخل، اون انترفونسيون chirurgicale. شكون كيدير العمليه وشكون كتقام عليه اجريت له العمليه؟ كنقول فلان دار واحد العمليه، راه الطبيب اللي كيدير العمليه، انت اجريت لك العمليه. لو ميدسان في لوبيراسيون، يقوم بالعمليه. لو مالاد سوبي لوبيراسيون، اجريت له العمليه. سرير. سرير. ان لي. ان لي. on ne prononce pas le T, on dit pas un lit. un lit. وهذيك الوسيله اللي كيهزو بها المريض كتكون في السبيطار او في الاسعاف، اش كتسمى؟ حماله. ان برونكار. ان برونكار، ما كنقولش ان برونكار هذيك ديما كتنطقش. لو برونكار حتى هي اللي كيهزو بها الميت، كيموت شي واحد كيهزوه كيتسمى لو برونكار. داك شي واحد ملي كيتهرس من يدو او الشوفيه وكيتهرس ليه العظم، اش كيديروا ليه؟ الا مشى عند شي واحد طبيعيا كيجبروه، اما في لوبيطال كيديروا ليه القبص، الجبيره ديال القبص. القبص كيتسمى لو بلاطر. ان بلاطر. الا بغا نقولوا هاد السيد داير القبص ليديه، اش كنقولوا؟ il a un bras dans le plâtre. il a un bras dans le plâtre. il a une cheville dans le plâtre. il a une main dans le plâtre. il a un pied dans le plâtre. دونك عنده رجل في القبص، دونك جيبس ان بلاطر. الانسان ملي كيدير عمليه صعيبه او كيكون كبير في لاج ما كيقدرش يتمشى، اش كيساعدوا على المشي؟ كتساعدوا المشايه. المشايه en français un déambulateur. un déambulateur. دابا غادي نتكلموا على العكاكز. عكاز، عكاكيز، بيان. دونك طبيه، عكاكيز طبيه كيتسموا لي بيكي. لي بيكي. لي بيكي. اما العكاز العادي اللي كيستعملوا الانسان كبير في لاج كيتسمى لاكان. لاكان. دونك الطبيب الا بغى يعرف نبضات القلب، النبض ديال الانسان، اش كيستعمل؟ واحد السماعه. سماعه طبيه فرونسي ان ستيتوسكوب. لو ستيتوسكوب. محرار. محرار جهاز لقياس حراره الجسم. دونك اي حاجه فيها متر تقيس، كيلومتر كنقيسوا الكيلومترات، البارومتر كيقيس لنا الضغط. ان تيرمومتر. ان تيرمومتر. تيرم هو الحراره، متر قياس. Si on veut peser la personne، بغينا نوزنوا شخص كنستعملوا ميزان خاص. بغينا نستعملوا سلعه او كذا في المحلات كنستعملوا ميزان اخر. هذا ميزان لقياس كتله الاشخاص كيتسمى اون بالانس. لا بالانس الميزان بصفه عامه، او بيان ان بيز بيرسون. ان بيز بيرسون. بيز يقيس، يزن، بيرسون شخص. طبيب باش يدير عمليه جراحيه، باش يجرح الجلد، يدير واحد الثقب في الجلد، كيستعمل مشرط طبي بحال السكين. مشرط طبي en français un scalpel. un scalpel. le médecin pour coudre جرح، باش يخيط لنا الجرح او يقطع شي حاجه، كيستعمل
مقص خاص، مقص خاص، مقص. دي سيزو، دي سيزو مكنقولش ان سيزو، ديما هو جمع لانه عندنا جوج زوجين من المقص. دي سيزو. الى هنا كنتهي الفيديو، نتمنى ان تكونوا استفدتوا. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا التخصصات الطبيه، لي سبيسياليتي ميديكال.